الحلقة ديالنا ديال اليوم، تتعرفوا بانه كاين لاسامير في الدار البيضاء. لاسامير كانت هي اللي مكلفة بالطاقه، الطاقة ما يتعلق بالبترول و l'essence والغاز و l'essence. حنا نقول l'essence، تشوف الكاميونات ديال المازوت وديال l'essence اللي تيتفرقوا، كانوا تيخرجوا من الدار البيضاء، اللي تيفرقوا على المدن. تشوفوا كاميو ديال المازوت غادي باش يفرق، يعطي لهاد station، هاد station، هاد station. هنا تنقول كل شركه، مثلا station Total تيجي كاميو مكتوبة فيه Total، camion Shell تيجي كاميو مكتوبة فيه Shell. ممنوع شي كاميو ديال Shell يخوي Total، ولا camion Total تيخوي Shell، ممنوع. هذه تنقولها للبوليس. كاميو يكون ديال ديك الشركه، ديال ديك الشركه، تيكب في المحطات ديال ديك الشركه، ديال ديك الشركه. قلت لك كان هاد الشركة اللي في الدار البيضاء تطلق الكاميونات ديالها عاملين بالمازوت، تيفرقوا على المحطات اللي تابعين اليوم. واحد النهار واحد السائق، تعرفوا دوك السائقين تيسوقوا الكاميونات ديال البنزين و camions semi-remorques كبار، تيكونوا ثقال، دوك الرجال كبار في العمر وعارفين اش تيديروا. اغلبية ما تيكونوش تيكميو، ما تيرسوش في الطريق، لان هازين الخطر، هازين l'essence وهازين المازوت، وعندهم تعليمات صارمه: ما يوقفش في خلا، ما يوقفش في الزنقه، ما يكبش l'essence شي station ماشي ديالو. عندهم تعليمات، تيكونوا à la hauteur دوك الناس، تيكونوا شيفورات معلمين وتيديروا عليهم المراقبه. هاد الشركة اللي تهضر عليها انا كان عندهم ثلاثة ديال المراقبه، عندهم GPS، تعرفوا الكاميو فين مشى ب GPS، تعرفوا الكاميون تيخرج، تيتبعوا الكاميو، ها فين مشى، ها فين مشى، ها فين مشى، فين مشى. دابا بزاف الحمد لله. ديك الساعة كان عاد بدا في التسعينات. دابا كلشي الشركات ديال المازوت و l'essence، حتى ديال الرحيل، بزاف الكاميونات ديال هذا تيعرفوا الكاميو فين غادي غير من خلال يمكن المعلم ديالهم يبقى يشوف، يعرف الكاميو فلان فلاني فين وصل، هذا فين وصل، هذا فين وصل. اذا هو تيبقى يشوف فيه، تعرفوا ها هو جلس هنا يتغدى، ها هو démarra، شحال ديال الوقت، ها هو خوا، ها هو راجع. تيراقبوه. واحد الكاميو تيشوفوا فيه دوك العمال اللي تما في ال GPS، تيشوفوا فيه بانه وقف الخلا، وقف في الخلا. قالوا يمكن عنده شي panne. دوك المراقبين ديالهم اللي تيراقبوهم قالوا لهم تحركوا تما، طلبوا منهم التليفون باش تحركوا، شوفوا واحد الكاميو راه عنده واحد الساعتين واقف واحد البلاصة في الخلا، واش هو هذا الكاميو عنده panne، عنده شي panne، عنده شي حاجه، خصهم يمشيو يشوفوه، لانه صعيب على الكاميو عامر باش يصوب ال panne، صعيب عليه باش يجي dépannage يجرو، خص لابد المراقب ينتقل لاي مكان. انتقلوا واحد جوج ديال المراقبين، انتقلوا لعين المكان، تيشوفوا الشيفور متكي على ال volant ديالك، متكي على ال volant. قالوا ربما مات. حلوا الباب ديال الكاميون، طلعوا، الكاميون واقف بجنب الطريق، بجنب الطريق، خارج من الطريق واقف. السيد اللي فيه تما مقتول، ماشي ميت ميت ولكن مقتول، اي مضروب واحد الضربة في العنق ديالو. اللي شدو من راسو، بقى تيضربو غير عنقو، غير عنقو، غير عنقو، قتلوه. علموا رجال الدرك، جاو لعين المكان. رجال الدرك لاحظوا بان الكاميو خرج بوحدو، لان حسب اثار ديال العجلات الكاميو خرج بوحدو من الطريق، وقف على خاطرو في الخلا. وتيشوفوا بانه كاين اثار ديال العجلات الكاميو وكاين الاثار ديال العجلات ديال واحد السياره. ديك السيارة وقفات ورا الكاميو، وواحد الوقت دارت في الشارع وقطعت الطريق ورجعت للاتجاه المعاكس، رجعت لهاد الجهه، جات من وراه ورجعت في حالتها. اذا اللي وقفوا هذاك السيد من الكاميو وقفاتو سياره. اذا هادو جاو في السيارة تابعين وقفوه، ولكن كيفاش وقفوه؟ كيقدروا تيوقفوه؟ هو ما يبغيش يوقف في الخلا، هو ما يمكنش يوقف. غير شي واحد يقول وقف، حبس حبس، غيقول لهم لا سيدي، تبعوني المحطة ولا تبعوني للمدينه. ما يوقفش، غيخاف، عندهم تعليمات ما يوقف حتى شي حد. ولكن اذا وقف على خاطرو، خرج من الشارع وقف على خاطرو، الراجل مقتول. كانوا ديك الوقت تيديو، تعرفوا بانه السكة الكارو ولا هاد les stations pompistes، هادو محطات البنزين، راه تيبيعوا البنزين بثمنه. ماشي مثلا تيقولوا لي مثلا الكارو، ماشي نقول لك انا ما عرفتش الكارو بشحال ولا تيدير دابا، ما عرفت، مالبورو 30 درهم ولا ما عرفت داك الوسخ. مثلا الساكا الكارو، الكارو تيعطوه الكارو، ديك مكتب التبغ تيعطيه الكارو المول الساكا، مثلا تيعطيه ب 30 درهم، وال paquet تتباع ب 30 درهم، 30 درهم، ومول الساكا تياخذ ب 30 درهم. ولكن داك مول الساكا تيبقى يبيع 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 يبيع، واحد المدة تيجي واحد prime، prime تيعطيوه ليه، تيمشي تخلص فيه. اذا انت l'essence تيتباع بثمنه، تيتباع بالثمن ديالو، والمازوت تيتباع بالثمن ديالو ملي يخرج من الشركة بالثمن ديالو. ماشي مول l'essence هو تيزيد وتينقص، لا، هو تيبيع، ولكن تيجي واحد prime من شهر لشهر او من شهر لشهر تيجي prime. هذاك ال prime شكون تيجيبوا ليه؟ تيجيبوا ليه مول الكاميو. كانوا ذاك الوقت يجيبوا مول الكاميو. مول الكاميو تيجي عنده هز واحد ال cartable فيه ال prime، فيه الفلوس. فيه الوراق، زعما شحال جاك ديك la facture جاك، وتيعطيوها ليه، تيعطيوه داك ال cartable. كما قال لي السيد، قال لي تنعطيوه cartable فيه داك ال prix كله، تيعطينا cartable خاوي، تنديوه تنخليو عند ال cartable. النهار الاخر تنجيبو cartable اخر تنعطيوه ليه، هو تيوجد لنا تا هو داك ال cartable عنده، شحال باع، شحال دار، شحال كذا، شحال دار، وكان المحاسبه. لقاو هذاك مول الكاميون اللي مقتول، داو ليه داك ال cartable وفيه الفلوس، فيه تقريبا شي 4 المليون ديال الفلوس وفيه des chèques داو ليه. هاد الشيفور ديال الكاميون ما تيديرش حداه، تعرفوا، ما تيديروش حداهم داك ال sac محطوط كيف شي واحد ولا شي حاجة او شي بلاصة باينه. تيهزوا ال coussin علاش جالس وتيديروا تحت ال coussin. عندهم واحد الطريقة تيخبيو فيها، تيخبيو تحت ال coussin. كاين اللي تيدير تحت ال tapis، ما تيديروش داك الشيء باين، يطلع شي واحد كذا، الدنيا والزمان كذا كذا. ولكن هادو عرفوا في كاين الفلوس، هزوا ال coussin، خداو فلوس وردوا السيد في ال coussin، وبان بانهم حلوا ال coussin. اذن هادو اولا تيعرفوا هاد مول الكاميو، تعرفوا الخدمة ديالو، تعرفوا تيهزوا الفلوس، عارفين انه هز الفلوس غادي يخوي المازوت ولا l'essence وغيعطي الفلوس، غيحط الفلوس مول المحطه. هادو عارفين كل شيء، وهادو وقف ليهم وخرج من الطريق. بقى البحث، ما كاينش شي بصمه، ما كاينش شي بصمة لقاوها، ما عرفوش شكون، ما كاينش شي شاهد في عين المكان، شي واحد شاهد شاف الكاميو وقف، شاف الناس طلعوا عنده جوج ولا ثلاثه، والله اعلم، طلعوا عنده قتلوه، ما شافش. البحث، الجدرميه بحثوا حتى رجعوا لدارو، رجعوا لمراتو، رجعوا لدارو، بحثوا مع مراتو. نتزوج بك، ايه، عندك الاولاد معاه؟ عندي الاولاد معاه كذا. واش عنده شي عداوه؟ نسيبو، شكون نسيبو؟ كذا كذا كذا. استدعوا بعض الناس من عائلته، تقول فلان كان عنده معاه شي حساب مع داك الشيء، فلان كان عنده. جابوا ناس عيا وما يجيبوا في عباد الله ولا وصلوا شكون اللي قتل. البلاصة فين تقتل السيد فيها غير فلاحه، ارض فلاحيه، ولكن ما حداش لا ديور لا مولاي بويه. هذوك اللي وقفوه عزلوه، لقاو فين يوقفوه، عرفوا فين يوقفوه، بلاصة اللي الطوموبيل تيدوزو، غير تيدوزو، لا داز شي طوموبيل من تما تدوز بسرعه. ما حدا شي راعي تيرعى الغنم، شي السكن ديال شي واحد من الناس البادية قريب، حتى شي واحد. اذا ما كاين شهد، ما كاين اثار، الجاني مجهول، قضية حبسات. قال بحث جاري على الدرك. دازت 4 شهور، كاميو اخر، نفس القضيه. هذا الكاميو اللي كان تقتل فيه الاول كان غادي لخريبكة، الكاميو الثاني كان غادي لبوجنيبه. بوجنيبه جات شوية مطربه، كان واحد الطريق عندها شوية خاويه، عزلوه عاوتاني واحد البلاصة خاوية ووقفوه بحال الاول وخرجوه من الطريق وقتلوه. السيد ما بان شيء في ال GPS، بان بانه واقف في الخلا. اجريو نشوفوا ياك بحال الاخر. تيمشيو تيلقاو هذاك السيد عاوتاني مقتول والكاميو خاوي، ما فيه لا مازوت لا والو، لانه جاي هو خوا وراجع، بلاصة خاليه، مضروب نفس الضربات في العنق ديالو، ضربوه وداو ليه ال cartable اللي فيه الفلوس. نفس البحث، نفس البحث كما داروا الدرك ديال الخرجه ديال الخريبكه، داروا الدرك ديال بوجنيبه، راه ما يجري وما لقاو حتى شي حاجه. ندوزو للعائله، دازوا لعائلته وكذا، العداوة كذا، ما لقاو حتى شي حاجه. ولكن غريب الصدف ان هاد الكاميونات بجوج كانوا عندهم فلوس وتعرضوا للسرقه، والسائق ديال الكاميون الاول والثاني تعرضوا للقتل بالضرب بالجرح بالسلاح الابيض. ولكن كاميونات، بزاف ديال الكاميونات كانوا خدامين في ذاك الوقت، تنتقلوا من جهة لجهة لجهة لجهه، ما عمر شي واحد وقعت ليه شي حاجه، خصوصا الكاميونات اللي ما هزينش فلوس. اللي ما هزينش فلوس عمر ما وقعت لهم شي حاجه، وهاد الجوج حيت كانوا عندهم فلوس هازين وقعوا لهم هذا الشيء هذا. شي واحد تعرف بان شكون اللي تيهز فلوس، شكون اللي ما تيهزش فلوس، شكون اللي غيمشي بعيد، شكون اللي غيمشي قريب. هنا ولاو احتياطات، ولا الكاميو تيهضروا معاه، تيتكلموا معاهم، ما تحبس لحد، لان هذوك حبسوا خارجين من الطريق، خارجين من جنب الطريق حبسوا، ما تحبسوا حتى شي واحد كما بغى يكون. تعطات تعليمات صارمه، تعطات تعليمات صارمه. داز عام، قضية واقفة عام. واحد النهار واحد الكاميو فيه واحد contrôleur général غادي مع الكاميو، مراقب عام غادي مع الكاميو، غادي مع شي مهمة ديال المراقبة ديال محطات البنزين تابعين ليهم، ومعاه الشيفور، غاديين بجوج، غاديين اتجاه مراكش. في واحد الخلا وقفوا، وقف الكاميو وخرج من الطريق عاوتاني. وشي وحدين جاو قتلوا الشيفور ضاربينه من هاد الجهه، وقتلوا السيد الاخر ضاربينه من هاد الجهه. قتلوا هذا وقتلوا هذا، ولكن الضرب تيبان حسب المعطيات بحال الضرب الاول، اي انه بخنجر او جنويه، ولكن رقيقه وماضيه وكبيره طويله. القتل وقع على جوج، ولكن غادي في الصدف هذاك الشيفور مقتول في بلاصتو، حيت اللي حل الباب وجبدو وضربو وردو ال coussin وسد عليه الباب. ولكن السيد الاخر يمكن بغى يهبط، قاتلينو وطايح حدا الرويضه. وخا تيدوز شي مول الطوموبيل ما تيشوف السيد طايح حدا الرويضه، كاميو كبير وطايح من الجهة اللي من ليه في واحد ال fossé. وكان الليل، كان الليل، كاميو حبس، شافوه في GPS حبس، قالوا جريو جريو، شنو وقع عاوتاني؟ تيلقاو هادشي اللي قلت لكم. وهذا الحماق هذا، وهذا هاز فلوس كثيره، غادي بها المراقب وغادي بها ال contrôleur وغادي بها الشيفور، فلوس كثيره، وغادي بها شي محطات يعطيهم فلوس، شي غيعطيو فلوس، شي غياخذوا من عنده فلوس مهمه، ولكن الفلوس عندهم. وعلاش هذا الكاميو يتحرك؟ هو عنده الفلوس. وهضروا معاهم، قال لهم ما توقفوش اي واحد. وعاوتاني تصيدوا، عاوتاني دابا اربعة ديال الناس قتلوا. او لا الخوف، كم الشيفورات ولاو خايفين، ولاو خايفين، ولاو خايفين، ولاو ما تيوقفوا حتى شي واحد. ولكن ملي تيدخلوا باش rendre compte، حتى واحد ما شي واحد وقفني يا سيدي، حتى واحد ما شي واحد وقفني. ودازت الايام، شي رد بالو، شي ما ردش بالو، الشركة ما دايرة التتبع، القضية ولات فيها الهضرة بزاف. شي شوفورات ولا سيدي يمشي مع الكريسون، ولاو تيزو كريسون تيمشيو معاهم. شي واحد تيقول لي انا بلا ما يمشي معايا كريسون، انا قاد بشغلي انا كذا، كاميونات بزاف. طب لا سامي، شحال فيها الكاميونات؟ حتى لواحد النهار واحد الشيفور صحيح غادي تعرض عاوتاني لدوك المجرمين اللي وقفوا واحد في السياره، وقفوا، وقف ليه، هو يجي عنده، قال ليه طلع حداه، قال لي غنهضر معاك. طلع هو يضربوا لهنايا، ضربوا، تشاد مع الاخر، بقى تيضرب فيه، تيضرب فيه، تيضرب فيه. الاخر صحيح شدوا داك الشيء، ولكن الاخر غرز ليه بهذا وطيحوا من الكاميو وجبد داك ال cartable خداه وخلى الراجل مجبد طيح في الارض. ظن منهم ان السيد مات وهرب. déjà شي السيارات تيبان لهم السيد طايح من الكاميو والباب محلول، شكون ما عرفت. هزوا السيد، عيطوا للدرك، هزوا السيد دار المستعجلات، داو الراجل المستعجلات، عتقوه كما تيقولوا، عتقوه، ما مات السيد. داروا عليه الحراسه، ان قضية كبيره، داروا عليه الحراسة ان ربما دوك القتلة يقولوا مشى للسبيطار ما غيعيش ويتبعوه. داو المستشفى وحساسين عليه. بقى السيد تقريبا 17 يوم عاد تمكن باش يتكلم، باش يهضر. قالوا لي هذا شكون؟ قال لي المراقب فلان. شكون؟ قال لي مراقب واحد، ذكر واحد السمية ديال واحد المراقب من دوك المراقبين اللي تيخرجوا يتبعوا الكاميونات، اللي تيتبعوهم في الزنقة وتيتبعوهم في الشوارع ويتبعوهم تيكونوا مسافرين، عنده حق يتبعوه ويوقفوا ويسولوا le trajet، اش درتي، شحال زدتي، شحال عطاو، تيوقفوهم بحال الكيران. الكيران تا هما كاين الشركات اللي عندهم مراقبين ديالهم، عندهم طوموبيل خاصه، تيطلع للكار يشوف واش عنده، واش هز، شنو هز، شي بلاصة كذا كذا. الاخرين المراقبين ديالهم تيشوفوا الحالة ديال الكاميونات ديالهم. قال لي مراقب فلان، عطاهم السميه. الدرك علموا الشركه، قال لهم واحد المراقب، واحد عندكم شي واحد سميتو فلان؟ قال لي ايه. قال لي الا كان في الخدمة خليوه لينا. قالوا لي لا congé. قال لي congé، حنا جايين. مشاو الدرك الملكي، مشاو الدار البيضاء، دخلوا الشركه، قالوا فينا هو؟ قال لي congé، نقلبوا عليه. مشاو السيت يقلبوا عليه، قلبوا عليه بتعاون مع الشرطة القضائية لانه ساكن في المدينه. جاتهم معلومات انهم عنده واحد خيتي، هو مجوج عنده ولادو، ولكن عنده واحد خيتي الخليله ديالو، ساكن هو وياها، كاري ليها. ودار شهادة طبيه، مريض، دير فيها شهر، دار شهادة طبية فيها شهر. ربما الوقت اللي سمع هذاك راه عاش، ذاك السيد راه عاش وما لقى ما يدير. لقاوه، شدوه عند ديك الخليله ديالو، لقاو عنده الشراب، واحد الكمية كبيرة ديال الخمور، كان تيسكر هو وياها وجالس هو وياها. تتقول السيدة انا خليله ديالو وناوي يتزوج بيا، وهاد الايام جالس عندي، قال لي ما غنمشيش عند ولادي تماما، ندير شهر طبي جلس انا وياك. ونقول لكم الصراحه، هو اللي جاب هاد الشراب، قال لك انا نتسخري، انت جيبي الماكله، جيبي كذا، جيبي بغيت، وخلينا نسكروا، ولكن ما نخرجش على الزنقه، عندي مشكل تنشوف كيفاش غنحلو. شدوه عندها وما يجيبوه، جابوه وما يعرضوه على السيد في المستشفى. قال لهم هو هذاك، انت هو مول هذا الفضيح. اش عنده ما يقول؟ ما عنده ما يقول، السيد بقى حي. قال لهم انا هو مول الفضيح. شكون تيخدم معك في هذه القضيه؟ قال لهم نسيبي. ديما تيكون معك؟ اه، بعض المرات. نهار اللي تضرب ذاك الكاميو اللي كان مع المراقب الاخر. راك انا ونسيبي وقفناهم. كيفاش تيدير؟ طوموبيل عنده ديال الخدمه، طوموبيل تعرفوا الكاميرات كاملين، ودوك الطوموبيلات ديال المراقبين تيمشيو تيتشابهوا، ديال هذا المراقب، مراقب، مراقب. المراقب كما قلت لكم عنده حق يتبع الكاميو، عنده حق يوقف الكاميو فيما لقاه، يوقفوا، يسولوا: ارى هذا عند بن غادي، ارى ديال بول، ارى. الشركة تدير المراقبين ديالها. هذا اش كان تيدير؟ تيوقف الكاميونات. اش تيدير؟ تيدوز كاميو، تينزل من الطوموبيل، تيدير ليه يحبس، تيحبس. هذا اخر تيعرفوا هذا من الشركه، وانا معروف هذا الشركه، هذا المراقب ديالنا. واخا يقول لنا ما توقف حتى شي واحد، ما يقولش ما توقفش. المراقب ديالنا، المراقبين، contrôleur تيوقف، هو كان تيوقفهم. تيطلع عند الشيفور: السلام عليكم، السلام، جري راسو، بدا يضربوا لنا، تيهبطوا. هو كان صحيح كي العفريت، تيهبطوا، تيزيد. نهار اللي عرف بان كاميو خارج وفيه مراقب عنده فلوس كثيره، جاب نسيبو. نسيبو واحد الحباس كان داخل خارج الحبس، مسخوط، تعرفوا. قال له: تخدم على راسك. جاب نسيبو وقال لي: يلا معايا، راه كان واحد همزه، الكاميو خرج، اش فيه، اش فيه، اش فيه؟ ولكن باش عرفتي انت الكاميونات تيكونوا هازين الفلوس بالضبط؟ شكون اللي قال تكون هازين الفلوس؟ قال لهم واحد الموظفة خدام معاهم، وهي اللي مكلفة بالفلوس وعندهم معها علاقه. قال لهم: عندي معها علاقة وخليله ديالي وخايه مزوجه. قال لهم: وين انت تقول لي راه مخرجين الفلوس؟ راه فلان دا قدا وقدا، فلان دا قدا وقدا. قال لي: خبرتيها؟ عمرك خبرتيها بانه ديتي الاول الفلوس ولا قتلتيه؟ قال لي: اخبرتها كذا كل شيء. في الاول قالت لي: صافي، نوقفوا من هذا الشيء. وانا بقيت نحفز بزاف، خدمي على راسك، انت شغلك تكوني معنا. تيقول لي: شكون اللي هاز؟ تقول لي: فلان هز اربعه، فلان هز ثلاثه، فلان غادي ب5 مليون، فلان غادي ب6. تنمشي نخدم على راسي، تنتبعو في الطريق اللي هو غادي فيها. واخا ما تكونش عندي ذاك الطريق تنشدها، تنشد الطريق اللي فين غادي، تنعزلو، تنوقفو، من تنوقفو تنطلع ليه. قال له: جيب نسيبو. مشاو شدو نجيبو نسيبو، شدوه. قال لي: ايه. قال لي: وهذه السيده؟ قال لي: راه انا خباري بان تتعامل معاه وتخدم موظفة ومزوجه ودايره خليل وداخله مع بولادها وداخله معاه في جريمه. تيديو فيها 2 المليون، 3 المليون، 4 المليون. تيقتلوا واحد من الزملاء ديالهم اللي خدام معاهم، وعارفين عنده وليدات وعارفين عنده كذا، وتعطيه المعلومات: سير راه كذا كذا، سير راه هاد الفلوس، سير راه هاد الفلوس. هو تيمشي. نجحت العملية الاولى، قتل الثانيه، قتل الثالثه، نسيبو الرابع فشل. اذا هذوك المساكن الاولين كلشي كان تيتسائل ماشي شكون هو القاتل وعلاش وقفوا، وعلاش وقفوا في الخلا ووقفوا الكاميون مزيان وستاسيوناو مزيان. ما كانوش عارفين بان وقفوا لان ذاك اللي غيوقفهم راه معلم ديالهم، كي غنقولوا مراقب ديال. كان وقفهم. شحال داو في هذه القضية كاع؟ داو 20 مليون، داو 30 مليون، اربعة الرواح. ها والاخر فلت مسكين، ذاك السيد فلت كره، هو مشى فيها، خلى وليداتهم. ها شحال من مجرم تيرتكب جريمة من اجل الفلوس. انا تنعرف خلال العمل ديالي والخدمة ديالي واحد قتل روح لانه شاف واحد. قال لي فلان، قال لي نعم، قال لي: سلفني 50 درهم. الاخر جبد فلوس، عنده واحد القبيه هنا، حل هذا وجبد بزاف ديال الفلوس ودور وجهه وبقى يحسب وجبد لي 50 درهم ورد فلوس في القبيه عنده، ناس الدار. خرج هو وياه في الليل، كانت واحد السهره، عاودت لكم واحد النهار. خرج هو وياه غادي للسهره، دازت واحد السكه، واحد البلاصة مظلمه. الاخر قال لي: بلاتي نمشي نجيب واحد paquet كارو. مشى شرى paquet كارو، شرى موس. ماشي مجرم، صاحبه وبناي وتيخدم معاه وتينعس معاه في نفس البيت. وغا شافو جبد الفلوس من هنا، قال راه عنده بزاف. وقال الاخر تعطل بداك الحساب وعطاهم ليه. الاخر بقى غادي هو وياه تيهضروا تيتكلموا في واحد الظلمه، غفلوا، جاه من اللور هو يضربوا، بداو ضربوا لهنايا، طيحوه، بدا عليه بداك الموس هو يقتلو. هو يقلب الجاكيطه ويجبد منها شحال؟ 55,000 فرانك، 11,000 ريال. واحد قتل المراة باعت بقرة وعجلة ديالها، بقرة وعجلة وساكنه غير وبنتها. هو سمعهم باعوا وفي العروبية وجاو وجات. هو ماشي مجرم ولكن عرف ثمن البقرة وعرف ثمن العجلة وقال هادو بجوج غيساوي مليون. وجا في الليل ودخل وهز معاه مقده وضرب المراة وضرب بنتها. شحال لقى عندهم ديال الفلوس؟ 1600 ريال. الفلوس عند بنتها، الفلوس دات من بعد البقرة داتهم واحد البنت اخرى، خلاتهم عندها، حاطه عندها شي ذهيب، حاطه عندها، تثق فيها وعارفه هذيك الدوار شوية ما مأمن شيء. 1600 ريال، 80 درهم. نهار شديناه: شحال ديتي لها؟ لقيت 80 درهم. شوف على تخطيط، شوف على مجرمين كيفاش دايرين. طمع، طمع، من اجل الطمع تيقتل الروح، من اجل الطمع تيقتل الروح، من اجل الطمع. هذوك تقدموا المحكمه، تحكموا بجوجهم بالمؤبد، هو وديك خيتي اللي معاه ونسيبو، حكموا بالمؤبد. كان خصهم يتحكموا بالاعدام. انا قلت والله اعلم، ولكن ما طعن شيء في القانون، ما هو في رجال القضاء، نقول ما كان خصكم كذا، ما تعرفش احسن منهم. لا، تحكموا مؤبد بعد ما دوزوا عام والشهر ديال التحقيق ودوزوا 3 سنين ديال المحكمة وتحكموا بالمؤبد. ضاع هو وضاعت مرته وضاع الاخرى وضاع راجلها وضاع داك السيب وضاعت اختو اللي مزوجه به. شوف، الواحد من تيدير شي جريمة وتيتشد في الحبس وتيكون مزوج، حنا ديما تهضروا على المجرم، راه دا ضربوه بعامين، مسخوط والدي، وما تفكرش اش خلى وراه، واش خلى وراه، وخلى مرا وخلى الدراري وخلى الكرا وخلى كذا وخلى طاطا وخلى هادي وخلى هادي وخلى هادي. شحال من مسجون حنا دوزنا عندنا في la PJ، دوزناه وتقدم محكمة وتحكم مع عامين ولا 3 سنين و4 سنين. بعض المرات تنمشيو حنا للحبس باش نتصنتوا شي على شي قضيه، تلقاو لاباس به، كيدير شويه. واخو حنا تنعدي وبقاو فيها الوليدات اصاحبي، المراة مسكينه ولات تتصبن وكذا وكذا وكذا، لان بزاف ديال المجرمين تيفكرها في راسو: غنمشي ندير جريمه، لا تشديت تشد بوحدي، تشد بوحدك، عاد نسيت سمو مرتو، اختو، ولدو اللي تيقرا مسكين صغير، كذا تا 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 تا. والمجرم سبحان الله العظيم، وحنا هادشي متجرب، وديما تينوي بان عملية ناجحه، وما عمر المجرم يقول غادي هذه العملية وربما نحصل نتراجع ولا ربما نحصل كذا وربما لا، ما تيقولش ربما، صافي. تيبان ليه مراة جبدت بزطام، جاتني فلوس ساتو هنا، تيقول نمشي نجبدو لها ونزيد، ما تيفكرش شي حاجة اخرى، غنلقى فيه الفلوس. وبنت عندها ال portable شاده بيدي غادا، تيهز الموتور، يلاه تيفكر تخطفوا لها نمشي نبيعو، ربما تيخطفوا لها، تيطيح ولا تيتبعوه، يشدوه، تيضربوه بعامين، وهذا كيما ولا دابا. قصد الاخبار او قصد الاشعار، تنقول هذه للشباب: القانون راه تبدل في المغرب، القانون تبدل في المغرب. ال portable، ذاك ال portable تيدير 100 درهم ولا 200 درهم، الا شي شفار خطفوا شي مراة ولا دار شي وحده وتشد، واليوم تيتبعوا ال portable فين تباع، من تعطى من تباع، تيتشد، تيتقدم، تيقدم شي من 5 سنين حتى 10 سنين، الا حنوا عليه عطاو 4 سنين. وداك اللي شراه راه تيمشي معاه للحبس، اللي شرا ال portable مسروق تيمشي معاه للحبس. راه ماشي انت تتبيع ال portable، les portables تتبيعهم في الزنقه، حاط الطابله في الزنقة تتبيعهم، كما تنشوف في دخلات الرباط، ها في سيدي فاتح، وتنشوفوا في باب مراكش، وتنشوفوا في حدا باب مراكش في الدار البيضاء، وتنشوفوا في جامع الفنا شي وحدين حاطين تيبيعوا portable ات، وتجي تقول لهم، يقول لي باعوا لي، تيقول لا لا، انا زعما صاحبي تنعرفو، قال لي portable ديالي، الشاب راه قال لي ديالي بغيت نبيعو. بغيتي تبيعو، تشري في portable، خذ la carte nationale ديال مولاه وسير صورها، ماشي تخليه هو يصورها، غيصورك شي لعيبه. la carte nationale ديالو صورها انت وجيبها وكتب: اشتريت منه portable نوع كذا، رقمه كذا. تقول له: ولد عمي، دير صبعك هنا ولا سني لي هنا، سني غاسني كيما سنيتي غان، خليهم عندك. portable ولا تيقل les portables portable، ويجبد موس ويقيس بنت ولا يقيس شي حاجة وبال portable، يدير 10 سنين. اليوم اللي هز موس معاه يمشي للحبس، اللي هز موس يمشي للحبس. الا كان مع شي جماعة ديال صحابو وكان شي صداع ولا شي حاجه، هو جبد الموس، تا صحابو تيمشيو معاه. اما ماشي تقول فلان جبد موس وانا مالي، حنا البوليس غيسولوا هذاك مول الموس: شكون اللي كان معاك؟ معايا فلان وفلان وفلان، جيبوهم، حتى اللي معاه يمشيو للحبس. اذا تشوف هذاك صاحبك من نوع تيهز مع الموس، ما تمشيش معاه، ما تقربش ليه. اللي جبد موس واخا يكون مويس قد ديال الخضره، 4 سنين، 5 سنين، 10 سنين. دابا اللي ولات هازوا معاه، هازوا معاه. تبقى تقول لنا لا تنقي به الحوت والشاف، راه ديروا احتياطا، احتياطا، حتى حنا غنصيفطوك الحبس احتياطا، 10 سنين دوز احتياطا. اذا سرقات بالنشل اللي كاينه دابا، l'agression كيما كانت، راه ما كاين غير 10 سنين الفوق. هزال الموس ما كاين 10 الفوق. اللي تيجبد جنويه ولا كترجع للبوليس، كاين تعليمات كاينه صادرة من المدير العام الامن الوطني، وماشي المدير العام الامن الوطني بوحدو اللي دارها، مع الناس مكلفين بالدولة ديال القانون، الناس القانون من وزارة العدل، قانون وضعي، قانون بنصوص تشريعيه، قانون ديال الدفاع الشرعي. جبد اليوم جنويه على بوليسي هذيك القرطاسه، تيقول لك عطينا البوليس، ضربوا رجليه. البوليسي عنده حق يضربك راسك، عندك صحاب هادي رجل. تيحن البوليسي، تيقول نعطبوه يوقف حسن ما نقتلوه. ملي كان تيقولش نعطبوه، ملي كان عندهم نعطبوه تيعطبوه. ملي كان فرنسا تيعطبوه، شي يديروا معاه؟ تيجبد فردي ولا يجبد موس، يدير طاف طاف. ان انت جبدتي على بوليسي 14، انت بغيتي تقتل، هو يقتلك. لقيتي بوليسي اللي هو تيعرف القانون مزيان وعارف الدفاع الشرعي مزيان، يزيد عندك باش تبغي تزيد عنده، يعطيك الطف، وحده في السماء وحده ليك. ومعقوله، تنحاربوا الجريمة وتحارب الجريمة بجميع الوسائل. واحد غادي portable تخطفوا ليه ولا مرة تخلعها بجنويه ديالها وهذا هذا. الحمد لله على هذا القانون هذا، ما كاين غير 4 سنين، 5 سنين، 10 سنين، هو ومن معاه، هو ومن معاه.